أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. الله يزيدك ويفتح عليك. قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. إن ربك عليم حكيم.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. سلام يا سلام. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم. يعني قاعدين يا رجال قاعدين يا سلام على التجلي. سلام على التجلي. صلوا على النبي. صلوا على النبي. الله. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. ما شاء الله ما شاء الله. الله يزيدك. الله يزيدك من الله. الله يزيدك. الله الله. اللهم اهديني. لقد كان في يوسف وإخوته آية للسائلين. ما شاء الله. سلام على التجلي. سلام على التجلي. الله يفتح عليك. الله يزيدك. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة. ما شاء الله. صلوا على النبي. إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم. الله يفتح عليك. ما شاء الله.
الله يزيد. لا يرحمه ما شاء الله. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. الله يزيدك. ما شاء الله. سلام على الدجال. سلام على الدجال. ياسين اقعد الحين. صلوا على النبي. صلوا على النبي. صلوا على النبي. سلم عليه. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب. يا سلام. يا سلام يا سيدي. وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. يا سيدنا الحسين نصر. يا سيدنا الحسين نصر. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون أرسله معنا غدا قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب. يا سلام يا سلام. وألقوه في غيابة الجب
والنبي يا عم الشيخ مصطفى ان شاء الله ربنا يقويك وتمشي على الحق. نفسي نسمع الحق من فضلك. وإنا له لحافظون. ايوه الله الله الله. بنقول على النبي صلي على النبي فهو ايوه قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب. ايوه وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. شفت يا سيدي الإدارة أرسله معنا غدا يرتع ويلعب. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب. ولا حد قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع وبعدين يا عبد الشيخ وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب. وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
فأكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. أباهم عشاء أن يبكون. الله الله. أباهم عشاء أن يبكون. أول مرة دي عبد الوصل يسمع. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف. الله يكرمك. الله يفتح عليك يا عم. وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. يا سلام. كده يا سيدي. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. والله العظيم ما احنا سايبين. حلو صادق جدا حلو. يا سلطانة. يا سلام يا سيدي. كمان النجم. يا سلام. الله يكرمك يا النبي يا رب. نظرة سيدي جاية بالنظرة. وعلى قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا
ولسه فصبر جميل. والله المستعان على ما تصفون. احنا عالجايش كده هو احنا فيه، احنا عاوزين وجاءوا اباهم عشاء يبكون الاولانيين. قال يا ولد والله لازم تسمعوا زي بعض كده حتى اشحال جايش كده هي ايه زي بعض عشان خاطر جيب واحدة مزاجه وعلى قميصه بدم كذب. صحيح صحيح قال بس سولت لكم أنفسكم أمرا. الهندسة من هنا يا سلام يا سيدي على كده. الهندسة جاية فصبر جميل. يا سلام يا سيدي. فصبر جميل. والله المستعان على ما تصفون. وجيء السيارة فأرسلوا واردهم فأدلي دلوه. هو اللي حصل الله يكرمك يا عم. يا سلام حاجة عظيمة. وجيء السيارة فأرسلوا واردهم فأدلي دلوه قال يا بشر هذا غلام وأسروه يا سلام الله يقويك. الصبر يا رب الله يا سيدي. يا سلام يا سلام. والله عليم بما يعملون. الله يا مولانا الله وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلي
حاجة تغير العقل على طول يعني. يا سلام يا سلام. ايوه احمد بيه مش كده ابدا ابدا ولا في العالم كده. عالم قال يا بشري هذا غلام وأسروه بضاعة. الله الله الله. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا. سلام الله يكرمك. فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. سلام سلام عليكم. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا. يا سلام الله يقويك. فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشري هذا غلام وأسروه الله يقويك يا شيخ. يا احمد بيه كيف وصلوا بضاعة ازاي البضاعة دي؟ وجيء
حاجة عظيمة. والله عليم بما يعملون. واشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتريه من مصر لامرأته أكرمي مثواه وعسى أن ينفعنا أو نتخذه وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك يا سلام. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك احنا خلاص مفيش وغلقت الأبواب وقالت هئت لك وغلقت الأبواب وقالت هئت لك يا ناس تسمعون يا ناس. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك يا أخي اهدى يا أخي اهدى بس. قال معاذ الله قال معاذ الله حاجة حلوة. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ وقالت هيت لك قال معاذ الله يسمعوها تاني بقى. وراودته
لك قال يا سلام. لا يا اخي الفلسفه دي ايش؟ انت عايز مننا ايه نص؟ انت عايز ايه مننا؟ إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح ولقد همت به وهم بها لولا ربي كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. الله أكبر. الله أكبر على المسلمين. الله يكرمك يا شيخ. ربنا يديلك الصحة والعافية. واستبق الباب وقدت قميصه من دور وألف يا سيدها لدى الباب. عايزين تبي بس انا عاوز شويه الرز جت يعني معذور النبي. الله ايوه يستاهل عشان هو اللي بيجيبه لنفسه. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. سلام يا سلام. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. الله أكبر. الله يفتح عليك. الله يقوي الناس. يا سلام على الجمال. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. يا عيني يا عيني. يا سلام على العين. قال هي راودتني عن نفسي وشهد
شهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين أنا عاوز الفلوس ده تاني وأنا الآخر موافق. فيها بركة دي. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عنها واستغفري لذنبك يوسف أعرض عنها واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. التوعية بتاعت يوعيه النبي. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا. إنا لنراها في ضلال مبين. فلما
بمكرهن أرسلت إليهن وآتت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا حاجة عظيمة أوي يا مولانا. بسم الله ما شاء الله. الله الله الله. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن
الوحيد مفيش مشي. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وآتت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهم فلما رأينه إن هذا إلا ملك كريم. يا كريم قالت فذلكن الذي لمتنني فيه قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن.
ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. واحنا بقى في عقل عشان يروح. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. استجاب له ربه فصرف عنه كيدهم. الله أكبر على كده. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهم إنه هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما الحاقة وما أدراك ما الحاقة
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدريك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سخر عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما. فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. فهل ترى لهم من باقية. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. صدق الله العظيم. الفاتحة.